يا زلمة يا عمي الحمد لله. بس خلينا نصور. ايوه الحمد لله. سوي كلش شوف رزوانه. حق رزوانه شوف. ايه صوري بعطيه تعال. صور مع ابوك. عارف اياه. ابوي حمود الدرس صور. تشوف رزوانه هناك. تشوف الواحد. تشوف حسوس يا محمد. كيف لحظة؟ صور ايوب. ايوب هذه ماما. يلا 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 ايوب يلا. بس بسم الله. ما شاء الله. وهذا بابا وهذا ما شاء الله. 20 20 سنة ايوب. الحمد لله. ملاعب كل ملاعب. ليش تقصون ما صورت شو اسمه الاسم؟ لا صورات. مسكين يحب الشيء. شين قول يلا هذا حق انت. يلا عبودي حمودي. السلام اللي يجي بس عينوه. ما شاء الله ان شاء الله عقبال ان شاء الله بعد 40 و60 و100 ان شاء الله. ان شاء الله. يلا يلا شوف. ما شاء الله. يلا عاد كل هذا ما رحتوا يا جماعة خلاص. الحمد لله. ما شاء الله. الله أيوب أخونا الثاني ما شاء الله. ولدنا هذا ايوب 20 سنة. 20 سنة. خلاص ايوه عتيق ايوب يلا احنا نطلع يلا خلاص احنا يلا